تعال بس ولد العم حوش مش قلت بس عمال قول بس بجد C'est interdit de rentrer comme ça, s'il vous plaît, vous changez vos vêtements avant de quitter la piscine parce qu'il y a des clients ici respectueux. D'abord vous changez les vêtements et après vous venez ici, bienvenue à la piscine. Si vous ne changez pas votre vêtement, c'est impossible de rentrer à la piscine. Alors reculez s'il vous plaît, vous rentrez dans votre chambre, changez ce que vous avez, بدل حوايجكم بدل الحوايج وعاد جيبوا المسبح. بقول لك حاجة بقول حاسب على الطلاق نخش احنا بلدنا متنامة على الطلاق نخش يعني نخش اضرب يا ولد والسلام لولاد البلد الجدعان احنا ولاد متنامة احنا ولاد ابو الغيط اللي فاكر ايام يضرب دماغه في الحيط احنا ولاد المعادي عالكورنيش عادي والبياع بينادي ابو حلاواتين احنا ولاد متنامة ده احنا ولاد ابو الغيط اللي فاكر ايام يضرب دماغه في الحيط احنا اسكندرانية احلى واجدع ناس يعني الابراهيمية والمرسى ابو العباس ولاد متنامة ده احنا ولاد ابو الغيط اللي واخدها ياما يضرب دماغه في الحيط احنا عيال اسوان جو جميل ومناخ ناكل البامية بضان والقلقاس بفراخ احنا ولاد متنامة احنا ولاد ابو الغيط ولا اللي فاكرها ياما يضرب دماغه في الحيط شوف البورسعادية شوف الشباب العصري كل الرجولة اللي هي يعني النادي المصري الاهلي ابو تريكة العون يا متعب بركات يا جمعة ولاد متنامة احنا ولاد ابو الغيط اللي واخدها ياما يضرب دماغه في الحيط شبرا بقولها ببق كلنا فيها اخوات وبمس على الدق وعلى بين السرايات يالله Boom.